السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل بانكيك الأوريو من دون بيض ومن دون طحين بأربع مكونات فقط. بيطلع معنا قوام جدا رائع مثل ما شايفين، طعم كتير لذيذ وبطريقة سهلة. ما هطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش. بالبداية بدنا نجهز الأوريو. عندي هون 5 أكياس من الأوريو، كل كيس بقلبه 4 قطع. بدنا نفصل قطع الأوريو عن الحشوة يلي جواتها بواسطة السكين بهيدا الشكل أو بأي طريقة بنفضلها. وهيك بعد ما فصلناهن، الحشوة يلي فصلناها على جنب حنحضر فيها خليط كريمي حتى نحشي فيه البانكيك. حضيف عليهم ملعقتين كبار زبدة، لازم تكون بحرارة الغرفة حتى تنخلط دغري معنا ويطلعوا بقوام كريمي. بالإضافة لملعقتين كبار من الحليب السائل، بس ما منضيف دغري ملعقتين، أول شي منضيف ملعقة وبعدين إذا احتاجنا منضيف التانية. ونخلطهم ببعض بهيدا الشكل مثل ما شايفين حتى يصير عنا قوام كريمي متجانس من دون تكتلات كبيرة. طالما المكونات بحرارة الغرفة فبصير القوام كريمي عنا بسهولة وما بيعذبنا. وهلأ ححطهم بالبراد حتى يشدوا شوي لبينما نحضر البانكيك. وهلأ قطع الأوريو اللي فصلناهم بأول الفيديو بدنا نطحنهم بشكل ناعم كتير، فينا بالماكينة وفينا بالإيد، بس إذا حنستعمل الإيد لازم نتأكد إنه نطحنوا بشكل كتير ناعم. أما إذا حنستعمل الماكينة فبالعكس ما بدنا كتير نشد عليهم حتى ما يتغير قوامهم، يعني بالماكينة بتاخد معنا ثواني وبنوصل للقوام المطلوب. بدنا اياهم ناعمين بهيدا الشكل حتى نقدر نخلطهم مع المكونات. هلأ حضيف 150 مليلتر من الحليب، بيعادلوا تقريبا تلتين الكوب من الحليب أو 2 على 3 من الكوب، بس ما منضيفهم دفعة واحدة أبدا لأنه ممكن ما نحتاج الكمية كلياتها، منضيف شوي حتى نوصل للقوام المطلوب. بدنا القوام يكون متل خليط البانكيك، منه رخو وسائل كتير وبنفس الوقت منه متماسك وتقيل بشكل كبير. بدنا اياه ينسكب معنا على المقلاية ويتماسك على بعضه ويعطينا قوام البانكيك. شايفين كيف عم نضيف الحليب بالتدريج، ما بدنا نضيفه دفعة واحدة كرمال ما نزيد زيادة عن اللزوم ما يطلع معنا القوام مثل ما بدنا. واخر شي بدي اضيف ملعقة صغيرة بيكنج باودر مع اخر دفعة من الحليب. بنخلطهم مع بعضهم منيح حتى نتأكد انه انخلطوا بشكل كامل وحتى نوصل للقوام المطلوب يلي بدنا اياه. شايفين كيف القوام منه سائل مثل المي ومنه تقيل ومتماسك بشكل ما ينسكب معنا بالمقلاية. هيدا القوام المطلوب. بنضيف الحليب شوي ما بنضيف زيادة عن اللزوم حتى ما نوصل لمحل ما نقدر نعدل ونظبط بالوصفة. وهلأ متل ما بنعمل البانكيك بالعادة بدنا نحمي مقلاية غير لاصقة، وبس تحمى منيح بدنا نمسحها مسحة زيت أو زبدة ونصب ربع كوب من الخليط يلي حضرناه على المقلاية حتى ياخد شكل البانكيك بهيدا الشكل. ننطر عليها تقريبا دقيقة أو حتى يبلش ينشف الوجه من فوق. شايفين شو سهلة طريقتها، من دون بيض ومن دون طحين بوقت كتير قليل بيطلع معنا نتيجة كتير حلوة. حتشوفوا هلأ بعدين كيف حنحشيها وكيف حيطلع قوامها من جوا كتير حلو وطعمها كمان كتير لذيذ. ان شاء الله بس تجربوها حتذوقوها وتحبوها. بس تنشف من فوق شوي وتعطي الشكل المطلوب حتى نقلبها على مهلنا. منميل المقلاية شوي فبتنقلب معنا بسهولة، ومنخليها تاخد شوية استواء على الوجه التاني. مثل البانكيك ما في داعي نتركها كتير على الوجه التاني، دغري بتستوي عنا وبتصير جاهزة. بنرفعها وبنكمل بنفس الطريقة على كل القطع. وهيك بعد ما خلصت كل القطع اللي عندي، شايفين كيف متماسكين على بعضهم، ما استعملنا مكونات كتير، عملناها كلها من الأوريو بإضافة هيك شوية مكونات مثل الحليب والبيكنج باودر. وهلأ كل قطعة بدي حط لها الحشوة اللي عملناها قبل. هذه الحشوة حطيتها بالبراد فشدت شوي أكتر. بنحشيها ودعموا الحشوة جواتها حتى تطلع شكلها حلو بس تتقطع معنا. ومنغلفها بقطعة تانية من البانكيك وبتصير جاهزة عنا للتقديم. منقطعها بالنص بيطلع شكلها كتير حلو. وطبعا فيكم تقدموها بالطريقة التقليدية، تحطوا قطع البانكيك فوق بعضهم بيناتهم الحشوة يلي عملناها أو أي حشوة بترغبوها. وهلا حقطع قطع البانكيك قدامكم حتى تشوفوها كيف من جوا. شايفين كيف متماسكة على بعضها، نحنا عم قطعها منا فارطة متماسكة واخدة قوام حلو. والبانكيك منتفخة معنا واخدة لون الشوكولا من جوا، منا ناشفة بالعكس شكلها كتير حلو بشهي.
والحشوة كمان الكريمية اللي عملناها من جوا شايفين شكلها شو حلو، بس هيك بثلاث مكونات عملناها كتير سهلة وبسيطة. وحعمل معكم كمان حشوة إضافية بالنوتيلا للي بيحب يزيد طعم الشوكولا أكتر، فيكن تنوعوا بين هيدي وبين هيديك، بتحطوا انتو الحشوة اللي انتو بترغبوها. حلوين هيك وصفات بسيطة ومنا معقدة، فيكن تعملوها حتى مع ولادكن بوقت قليل، بينبسطوا بيستمتعوا كمان بطعم طيب. وهيدي النوتيلا كمان حنقطعها بنفس الشكل. عن جد هول البانكيك كتير اخدوا طعم لذيذ، عاطين طعم شوكولا كتير طيب، وهيك منتفخين من جوا، عاطين كأنه كيك شوكولا خفيف مع الحشوة اللي جواتها. فعلا وصفة كتير سهلة وكتير طيبة بنفس الوقت. اللي حتحبوه فيها ان شاء الله انه البانكيك اللي عملناهم منن ناشفين من جوا ابدا، شايفين كيف شكلهم من جوا مثل الكيك الرطب، بس تنعمله يطلع معنا رطب ومنه ناشف. هون طالعين نفس الشي معنا. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. بتمنى منكم تجربوا هذه الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.